شطورة.com. السلام عليكم، اهلا بيكم معانا النهارده في مطبخ شطوره. النهارده ان شاء الله هنعمل لكم فتة الخل والثوم. هي سهله وما فيهاش اي صعوبه، وتقدري تجهزيها قبلها بفتره. لو انت مثلا عندك عزومه والوقت مش هيسعفك، تقدري تعملي الخطوات اللي احنا هنعملها دي يا دوب بس هيبقى ايه على التطبيق النهائي للفتة. هنعمل مع بعض الفتة من اول الصلصه، الرز، مفيش عندي حاجه لسه جاهزه، انا هجهز كله معاكم دلوقتي. انا معايا هنا عصير طماطم، معايا شوربه، معايا رز، سمنه، توم، خل ابيض، وطبعا عيش. لو انت عندك العيش المحمص هتعملي زي ما هنعمل دلوقتي عادي، لكن لو انت ما عندكيش عيش محمص بتستخدمي البلدي ده، بتقطعيه كده. هنزود بس خطوه واحده اللي هي تحمير العيش. نشوف مع بعض هنعمل الفته ازاي. دلوقتي انا حطيت حله على النار، احط فيها سمنه. انا قبل كده قلت لكم ان انا بفضل الطبخ بزيت الذره، لكن بالنسبه للفته احنا هنعمل رز ابيض. الرز الابيض مبيبقاش طعم بالزيت، لازم بيبقى سمنه. وعشان احمر العيش برضو هستخدم السمنه. معلش في الوصفه دي انا مش هستخدم اي زيت، هي السمنه. اضيف بقى الرز، طبعا غسلته. كويس، خلي الرز يتغلف بالسمنه عشان لما يستوي يبقى ايه الرزايه بتلمع كده مش مطفيه. احط له بقى الميه، اضيف بقى الميه. طبعا قبل كده لما عملت الرز ابو شعريه معاكم قلت لكم لازم الحله تكون مقفوله كويس. بصوا انا بزود الميه واحده واحده علشان ما تزيدش مني قوي. بس كده ده المعيار المناسب للرز. يا دوب الميه غطيته اهي زي ما انتم شايفين الرز، يعني المعيار مش الميه مش عاليه عنه قوي. اضيف له بقى الملح. انا طبعا بدات بالرز علشان عقبال الرز ما يستوي خالص اكون انا خلصت بقيه خطوات الفته. بس الملح بتاعه مظبوط. اغطيه بقى واسيبه، اول ما يغلي هوطي عليه. الخطوه الثانيه، طبعا دلوقتي انا سايبه الرز على النار، اجهز بقى الصلصه كده. حطينا السمنه، اضيف بقى الثوم. هي الفته اسمها فتة خل وثوم. طبعا تقدري تعملي كميه صلصه اكتر من اللي انا هعملها دي لو انت زي ما قلت لك عندك عزومه او عقيقه وهتعملي فته كذا مره، فتبقي عامله كميه عندك تستخدميها على طول. يا دوب هتسخن وتحط. عايزه اقول لك ريحه الثوم، طبعا كلنا عارفين ريحه الثوم لما بيتحط على النار. انا بقلب كده عشان ما يتحرقش. الثوم لو شفتيه ثانيه يتحرق. اضيف بقى الخل الابيض. اضيف الطماطم.
على فكره تقدري تضيفي الطماطم قبل الخل، هي مش هتفرق في حاجه يعني. في ناس بتضيف الطماطم الاول وبعد كده بتضيف الخل في الاخر، مش هتفرق لا في طعم ولا في اي حاجه. حط بقى شويه ملح، مش كتير طبعا يا جماعه عشان الخل. كده خلاص احنا حطينا الرز على النار والصلصه كمان ايه هسيبها تتسبك. ارجع بقى عشان احمر العيش. هسيبها تتسبك كده ونحمر العيش سوا. انا جبت كده الصينيه اللي هحمر فيها العيش، حطيت فيها حته سمنه. حابه تحمري في صينيه خارجيه وبعد كده تحطي في طبق تقديم تاني ماشي، حابه تحمري في الصينيه اللي انت هتشتغلي فيها على طول برضو ماشي. وعلى فكره يا جماعه تقدروا تحمروا كميه عيش زي ما انتوا عايزين، يعني اكتر من اللي انا هعملها دي. يعني مثلا لو عندك عقيقه وعندك عزومه وهتعملي اكتر من صينيه فته، ممكن تحمري كميه عيش كبيره وتسيبيها على جنب. بس تحمير بس، ما تضيفيلهاش اي حاجه من اللي بتضاف بعد كده، سواء صلصه سواء شوربه، لا هي بتتشال متحمره بدون اي اضافات. تقدري تحتفظي بيها يوم واتنين كمان على فكره. اضيف العيش. انا بس عشان ما عنديش عزومه، انا بعمل بس الكميه دي دلوقتي، فمش محتاجه ان انا احمر عيش كتير. لو انتي ما عندكيش وقت ومش عايزه تحمري على البوتاجاز من فوق، ممكن تعملي زي ما عملنا في فتة البتنجان، تقلبي فيه السمنه كده وتدخليه الفرن، هيقوم متحمص على طول. هسيبه شويه وبعد كده ارجع اقلب عشان يتحمر من جنب، وبعد كده اقلب عشان الجنب التاني، مش تقليب على طول في العيش. بصوا العيش بدأ ما يبقاش طري معايا ازاي. هو خلاص اهو قرب يتحمر. كده خلاص اهو العيش اللي اتحمص. ابدا بقى اجهز طبق الفته. اول حاجه هعملها واضيفها على العيش معلقه صلصه بالخل والثوم. طبعا لاني انا بشبع الفته دي بالخل والثوم. بعد ما ضفت الصلصه والخل والثوم وقلبتهم، اضيف بقى الشوربه. طبعا لو بارده هسيبها تغلي لحد ما العيش يطرى. حد يجي يقول لي طب ليه احنا يعني ما هو العيش كان طري، ليه حمصناه وبعد كده نرجع نطريه؟ لو حطينا الشوربه على العيش وهو طري هيعجن. خطوه التحمير دي، او لو هنستخدم عيش ناشف عشان العيش بس يطرى مش يعجن ونعرف ناكله. كده انا حطيت كميه شوربه مناسبه للعيش اللي معايا. بصوا العيش طري تاني ازاي، بس ما عجنش. طبعا ما تكتروش في الشوربه، لا كميه مناسبه لكميه العيش. كده احنا العيش خد صلصه وخل وثوم، خد شوربه. ابدا بقى اضيف الرز. بصوا يا جماعه الرز مفلفل ازاي، مش معجن خالص. نعمل خطوات صح هيطلع احلى طبق فته. كل حاجه سخنه. ملحوظه، اوعوا تحطوا الشوربه بارده وتقوموا حاطين الرز عليها، لا لازم الشوربه تكون سخنه
ولو بارده نسيبها ايه على النار مع العيش لما تتكتك شويه عشان العيش يطرى. خلاص حطينا الرز، هحط بقى الصلصه اللي على الوش. طبعا لو انت ما عندكيش طماطم تقدري تعمليها بصلصه عاديه، بس برضو بتحطيها في الخل والثوم زي ما عملنا. انا كده خلصت طبق الفته. طبعا انت اكيد بتبقي عامله جنبيه لحمه سواء بقى محمره او مسلوقه. لو انت هتعملي طبق صغير على قد كل حد مش صينيه كده، احنا عملنا احلى طبق فته. اتمنى ان انتوا تجربوه وان شاء الله طعمه هيعجبكم. الفته خلاص كده، خلاص خلصناها زي ما انتم شايفين، ما فيهاش اي صعوبه، وريحه الثوم والخل مش قادره اقول لكم وانا واقفه جنبيها، يعني انا مستعجله عشان عايزه اكلها. اتمنى ان انتوا تجربوها وان شاء الله هتعجبكم. وما تنسوش لما تعجبكم تعملوا لايك وشير للفيديو، وعشان يوصلكم كل جديد من قناه شطوره ما تنسوش تشتركوا في القناه وتدوسوا على علامه الجرس. وبألف هنا.